صبرها صبرها، حسبي الله عليك. انا برك شفتها بقول يا حرام. شو تبع الدكتور؟ انا مروحة من المدرسة، انا مروحة من المدرسة تبع الدكتور. صبر. احنا في السيارة مش ماشيين. تعال يا بنت، وين بجرى؟ هاي روح غاد بدي جاي. مسكينة ثروت. ولا اقدر على الدكتور، بروح من المدرسة من المريضة. ايش في؟ طلع معها. يا ما طلع مع سلاح. ابصر وقفت. شكرا. طب الشنطة، هاي الشنطة ياخذوها، هاي الشنطة خذها. ايش فيها؟ ايش فيها؟ خذ. ابعدوا. ابو اللبن. ابعد هذا الزلمة. يا خل ابو اللبن يبعد، خل ابو اللبن. ايش فيها؟ ستروح قولي ما مروح على الدار. طلع وجهها اصفر. يا خالفة من هنا هي. بنت. ابوك وطلع في السيارة وانقلع. روحي، شو روح عنا المدرسة؟ عندي فتشها. طلع الاسمر هذا. هاي السكينة. هاي شايف؟ رمى السكينة جنبها. انا ما هاي سكينة عجبتك؟ اطلع يا زلمة. روح روح روح. انا لا يكسر ما يطخوا. حسبنا الله عليك، حسبنا الله عليك وعلى اهلك. وين على ابوك؟ هاي طلع معها سكينة. حسبنا الله عليك. واحد صور لي اياها. صور. صوروها صوروها كذا ما سكينة. يلا يا نكبة. وين من وين؟ يلا نكب. الله يجعلهم ياخذوها بس ما يطخوها. لا ماخذوها ماخذوها بطخوهاش. خلص هيك احسن، خلص معها سكينة. هي اسمع. شايف كيف؟ روح روح. هي بدهاش، هي طلع. وين انا ابوه ابوك؟ روح روح. طول عمري شبه زلمة، يا الله عليك ما تسلم. بنت مين انت؟ بنت مين انت ولا؟ بسمك. ابوه ابوك. انا في شباب لسه كنت معنا، انت ليه؟ كنت تمسكها جنبي. هي لا لا، هي عندها مشكلة، هي عندها مشكلة. يا قبل ما احنا مش راضية تطلع مع ولا واحد، وهي بدهاش، هي بدهاش، هي عندها مشكلة في الدار. يا زلمة مشكلة، يلعن ابوها كلبة بنت كلاب.